مشاهدينا، السلام عليكم واهلا بكم في هذا العدد الجديد من الحوارات التي نجريها مع الدوليين السابقين، لاعبين السابقين في كرة القدم الجزائرية. اليوم نحن مع دولي جزائري سابق، لاعب سابق لشبيبة القبائل، بصم على بداية موفقة مع نادي الشبيبة وكذلك توج بعدة ألقاب مع نادي شبيبة القبائل، الدولي الجزائري السابق نور الدين دريوش. نور الدين، البداية أنت toujours الاسم تاعك تعلق بشبيبة القبائل. كي جيت لشبيبة القبائل، الموسم الأول تاعك كان صعب شوية، يعني l'adaptation باش تتادابتا في هذيك l'équipe، c'était un peu difficile la première saison. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نشكركم على الاستضافه وثاني باش عطيتونا l'occasion نهضروا على الشبيبه وعلى تاريخ الشبيبه، فريق كبير. طبيعه الحال يعني اي لاعب في هذاك الوقت يعني يجي لشبيبه القبائل، فريق شبيبه القبائل فريق كبير، فريق عنده تاريخ، اللي اي لاعب يتمنى وكان يحلم باش يلعب في شبيبه القبائل. انا كنت نلعب شباب برج منايل، ومن قبل كنت نلعب في بناصريه طابلاط، يعني جيت من المستوى يعني المستويات السفلى في البطوله الوطنيه وتدرجت وطلعت لعبت فريق شباب برج منايل درجه ثانيه. وطبيعه الحال كان عندي اتصالات من شبيبه القبائل. كي رحت للشبيبه كان فريق كبير، لاعبين عندهم كما يقولوا تاريخ، كانوا عندهم على غرار يعني ان شاء الله نقدر نذكرهم كلهم: حكيم مدان، مراد آيت الطاهر، مراد رحموني، عز بن حملات، فاروق بن قايد، سلمو سفيان، اليمين بوغرارة، فريد غازي، حكيم بوبريط، يعني وشكون ثاني ما نزيدش ما ننساهمش، نازيف الحسن. يعني لاعبين في المستوى، كانوا يقدموا في مستويات كبيره. وانا جيت للشبيبه يعني لاعب شاب، ما عنديش خبره كبيره. كان المدرب موسى مواسى. جيت انا ولامين بوغرارة في هذاك الموسم، جينا في موسم واحد والحمد لله. يعني ما كانت بالصعوبه هذيك، ولكن الحمد لله كان في وقت قصير تأقلمت وقدرت يعني المباراة الأولى والثانية، تقريبا الخمس مباريات الأولى كنت لعبتهم comme titulaire. Justement، هذيك المرحلة هذيك كانت شبيبة هي مرحلة إعادة بناء الفريق من جديد، وانت كنت من بين أول اللاعبين رفقت بوغرارة، رفقت بعد ذلك بالقايد، لمجموعة من اللاعبين اللي كونوا نواة جديدة تاع الفريق اللي كان هو اللي توج بالثلاثية تاريخية تاع كأس الكاف. ايه صح، في الحقيقة هي احنا جيت انايا مور الفريق الكبير تاع ال 95 اللي كان على راسه جمال مناد وموسوني، حاج عدلان، رزقي عمروش، يعني كوكبة كبيرة من اللاعبين داو كأس افريقيا في 95 ويفرحوا الجزائر في اوقات صعيبة. من بعد موراها بعام ولا عامين الفريق شوية تشتت، وين كي الوقت اللي جيت فيه انايا ثم وين كانت اعاده هيكله الفريق، وين موح شريف حناشي الله يرحمه عاود كون فريق، جاب القايد، نازاف، مغراوي، هاني نسيتو ثاني، مغراوي كان هذاك العام، كان جاب عام قبلي. تسمى بدا يكون في فريق وبدات تبان الوجه تاع فريق اللي راح يكون في المستقبل. هذيك هي البدايه. والعام اللي موراه زدت جيت، كان العام اللي قبلي جا فريد غازي ونازيف je pense، والعام اللي موراه جيت انايا واليمين بوغرارة وبدات تبان. يسمى هذاك العام كان لعبنا نهائي كاس الجزائر ولعبنا نهائي البطوله وين خسرنا، ما ساعدناش الحظ، خسرناهم البطوله والكاس، خسرناهم في زوج، ولكن ربحنا فريق اللي به كما قلت تحصلنا على هذيك الثلاثيه اللي تاع كاس افريقيا، ثلاث كؤوس متتاليه. فيما يخص نهائي البطوله على كل مع مولوديه الجزائر في ملعب زابانا. ماشي من بين الذكريات السيئة في المسيرة تاعك، vraiment راح لكم titre على شعرها كما نقول. والله واش نقول لك، ذكرى سيئه سيئه مش يعني بهذاك السوء، ولكن انا نتذكر هذاك المباراة كانت حفل، يعني حفل الكره الجزائريه، وشفنا les deux galeries، الشبيبة تحضر، وزاد كان un conflit، petit conflit على مكان المباراه، الى لعبوا في 5 juillet، شريف ما حبش. malgré ça يعني كان peut-être لو كانت في 5 juillet كانت تكون احلى، ولكن يعني كي رحنا للوهران كان عندها un autre charme. راك تعرف l'Oranie كيفاش الشعب تاعها مرحب، وزاد تنقلوا الجماهير من تيزي وزو، من العاصمه. تعرف جمهور المولوديه يزيد في الاحتفالية ويزيد في ال mouvement. يعني كانت جو رائع، جو بهجه، الجماهير الشبيبة فرحانة وجماهير المولوديه فرحانه، باش تعاود تشوف يعني اللقاءات تاع المستوى الكبير اللي كانت بين الدربيات اللي كانوا بين المولوديه والشبيبه. والحمد لله جرات يعني مباراة في روح رياضية حتى الدقيقة الأخيرة، وشت باللي يعني ضربة حظ، يعني حتى الدقيقة الأخيرة الفريقين كانوا في المستوى، اللاعبين أدوا مباراة في القمة، لا من المولودية ولا من الشبيبة، حتى الدقائق الأخيرة جات هذيك اللقطة تاع لقطة حظ، يعني لامين بوغرارة مش يعني ماشي هو كان حاب يدير هذيك اللقطة، ولكن هذه هي كرة القدم. الكرة هربت من يدو. وين راحت؟ احنا كنا مدافعين، كان سلمون منا، كنت انا منا، زافور، ولكن هي اختارت حميد رحموني، وين اختارت المولوديه، وفرحنا لهم، يعني malgré كما يقولوا خسارة المره، ولكن الحمد لله في هذيك المباراة ربحنا الثقة وربحنا تجربه كبيرة وبنينا فريق اللي كان للمستقبل، وين كما يقولوا كان عنده شأن كبير. فيما يخص ثلاثية تاريخية تاع كأس الكاف، فريق شبيبة القبائل في هذيك الفترة كان في أعلى مستوى ممكن على مستوى القارة الإفريقية، وثلاث ألقاب اللي بالك ما تتعاودش الأندية الجزائرية. يعني نقدروا مع المستوى اللي راهو يعني ماشي غير في الجزائر ولكن في افريقيا كاع، رانا نشوفوا باللي المستوى راه يدنا شويه. نظن الشبيبة العام تاع 2000 بدات الشبيبه، بدا هذاك الخدمة اللي خدمت يعني قبل سنتين او ثلاثه، بعدين بعد 99 هذيك النهائي، العام اللي موراه زاد التحق بنا منير دوب وسليمان رحو وبن دحمان والناس بن دحمان، اللي يعني فريق زاد تكون مليح، وين تكومباكتا، وين كنا ولينا نديروا مباريات والمستوى طلع. وهذاك العام يعني بديناه مع مواسى، راح في العام deuxième هذيك تاع النهائي، راح زاد جانا بسيكري، من بعد شوية صرا un petit passage à vide. بعد العام الثالث، العام 2000، جانا العياشي، الدين عياشي، اللي بدينا معاه الموسم ما شاء الله في البطولة ولا في الكاس ولا، يعني الفريق عاود حكم المسيرة تاعو. ولكن لعبنا في البطوله، صرات شوية مشاكل وين المستوى هبط. لعبنا كاس الجزائر، خسرناها ضد تلمسان بالعياشي، خسرنا ماتش في البطوله، يعني في سطيف ثاني. هي ما مشاتش الامور، بالعياشي راح، وكنا بدينا يعني كاس افريقيا، les premiers tours بديناهم، كان معنا هو تاع الماتش تاع 1 1. من بعد راح بالعياشي، والعام اللي قبله ثاني يسمى البداية تاع هذيك الكاس جانا حسين قاسمي، يعني نسيته، الله يرحمه. الله يرحمه. اللي كما يقولوا به هو وفوزي موسوني ثاني جا دعمنا ثاني، اللي لعبنا المباراة هذيك contre تي بي مازامبي، وكان فيها حسين اللقاء تاعو، هذاك اللقاء ربحنا ب5. حسين كان له ماركا وقيلا هدفين مع فوزي موسوني، دار مباراة قوية. ومن بعد جات موراها، مور المباراة هذيك، لعبنا مباراة تاع اتحاد عنابة، اللي في هذيك المباراة اللي صرات. الحادثه. هذيك الحادثه. نعاودوا نولوا لها على كل حال بعد قليل. بعدين جات هذيك كما يقولوا، ثم رحنا المازامبي، ربحنا، تاهلنا مع بالعياشي. في نص المشوار حبس بالعياشي، من بعد جا سنجاق وخالف اللي كملوا حتى النهائي وين دينا الكاس الاولى. هذيك هي اللي عاودت رجعت الشبيبه للساحه الافريقيه بعد الكاس تاع 95. Justement، فيما يخص بالك نحكوا حاجه جانبيه، كاين واحد الحاجه خاصه شويه، toujours يقولوا بلي كانوا كاينين trois inséparables، دريوش، زافور وقواوي. وشنو هالعلاقه اللي كانت تربطكم انتم الثلاثي؟ والله العظيم غير يعني احنا في الحقيقه في الشبيبه peut-être شويه كنا des شويه نبانوا باللي نتلاقاو بزاف، mais كنا كاع نتلاقاو les joueurs، que ce soit سلمون. انا كي جيت كنت نريح مع سلمون وبالقايد. بالقايد على بالك ما يخفالكش بالقايد باللي كان وليد برج منايل، وانا كي جيت لبرج منايل هو كان العام اللي جيت هو راح JSK déjà. ومن بعد انايا كي بديت مع برج منايل، فاروق وليد برج منايل اللي يحب برج منايل، فاروق كان صغير، presque chaque match يجي يشوف اللقاءات اللي يلعبوهم à domicile كي تكون كي ما تكونش عنده بطوله. بعدين في ال début تاع ال début تاعي في برج منايل حصلت لي اتصالات مع الشبيبه. الشبيبه كانوا حابين يدوني، وانا بحكم اني شفت روحي باللي جاي من division inférieure، ال niveau تاعي مازال ماهوش في المستوى. يعني جيت صح في برج منايل حطيت البصمه تاعي وكنت titulaire. وشريف اتصل بيا مع ال manager صادق بن موهوب. انا شفت، درست مع روحي، تكلمت، شفت روحي منا، قلت له يا ودي انايا ماذا بيا وكان يا موح شريف كنت تخليني نلعب السنه في برج منايل، j'aimerais bien، peut-être قادر نروح لل JSK ما نبرش، كنت قادر نتكسر. قلت له نعطيكم l'accord de principe، العام الجاي نجي لعندكم، ولكن العام هذا خلوني يشوفوني شغل راح تبريتيوني الفريق، راح نلعب وشوفوني، الا كنت نجحت و progressيت حد ما كان لحد راني معكم، ما نجحتش ولا تنجم تصرف عليا النظر وتشوف لاعب واحد اخر. قالوا لي معليش نصبروا. هكذا كان الحال. كل مباراة تقريبا في برج منايل كان الفريق تاعنا كنا نلعبوا على الصعود، كانت برج منايل، النهد والقبة، كانوا لقاءات في المستوى، كان المستوى رائع. يعني كنت progresser من المباراة للمباراة، كان une nette progression، une nette amélioration. وكي كان يجوا des matchs شابين ولا يجي موح شريف، يجي مع فاروق، سلمون، بن حملات، حكيم مداني، يجوا يشوفوا المباريات و même temps يشوفوني باش يعاينوني و même temps يشوفوا برج منايل، لانه كانت علاقات وطيده وكبيره بين برج منايل والشبيبه. يعني بحكم هذا نقول لك باللي كانت علاقات كبيره بين les joueurs، ما مع بن حملات، موسوني، نازف، كانوا les joueurs تقريبا 3-3، 4-4، كنا نمشوا بعضنا بعض، نعرفوا العائلات تاع بعضنا بعضنا، كما يقولوا كنا جو عائلي. يعني هذاك مما زاد، يعني زاد في تألق الشبيبة وهذيك اللحمة اللي كانت بين اللاعبين وهذيك la consolidation اللي كانت في الفريق. Exactement. كاين فقط في هذيك المرحله تاع الثلاثيه التاريخيه الافريقيه في البطوله ما ديتوش اللقب، رغم انه كانت عندكم تشكيله قويه، لكن كانت كاينه منافسه في البطوله. ذاك الوقت CRB داو doublé مع عبد الوهاب الله يرحمه. وشنو الاسباب اللي ما خلاتش الشبيبه توفق محليا في البطوله؟ والله غير نقول واش نقول لك، يعني كما قلت انت قلتها، يعني كانوا فرق لاباس بهم. دوك انت CRB والارماده تاع اللاعبين ولا l'USMA ولا المولوديه ولا سطيف ولا l'MCO، même les autres clubs كان نقولوا شلف malgré، mais كانوا يديروا لك مشكل. ماشي ساهل تروح تلعب مع فريق وتربحوا. لازم كانوا الفرق انهم يصعبوا لك المهمه. وثاني ما يخفالكش باللي الوضعيه تاع البطوله هذاك الوقت كانوا. كان النهد، كانت الياسما، كانت ال CRB، كانت المولوديه، كانت القبه، هذو كاع في Alger. وهذاك الوقت كانوا يلعبوا تقريبا كاع في 5 juillet. كان يسهل المأموريه للفرق اللي كان عندها مستوى. يعني CRB تقريبا 99 2000 داو 2000 2001 داو البطوله. ومن بعد ولات l'USMA عاودوا ils ont repris، كانوا في المستوى، ما ننكروش. وزيد يعني هذاك الوضعية تاع البطوله، انك تلعب تقريبا aller-retour، six matchs aller-retour 5 juillet، déjà c'est un avantage ولا كنت مليح. وزيد 5 juillet terrain gazonné، سما تيرانات اللي يكون عنده المستوى اللي كان مليح يربح. En plus حنا كنا تقريبا كنا نروحوا نركزوا بزاف على كاس افريقيا ونتبعوها. كي ندو هذيك ندو الكاس deux trois fois consécutif، ندو هذيك الكاس، نبقاو مركزين بزاف على كاس افريقيا ونديروا des matchs retard، ومن بعد نتعبوا. كي نعاودوا نولوا البطولة نضيعوا بزاف لقاءات، يروحوا لنا لقاءات ثلاثة أربعة خمسة اللي ما نحسوش بهم، لأن نكونوا مازلنا مع هذيك l'euphorie تاع النهائيات، تاع النهائي تاع الكأس، والتعب يبدا يخرج علينا التعب. باش نعاودوا نحكموا رواحنا في البطولة نكونوا البطولة presque تقريبا ضاعت لنا، نكونوا بحرنا des points وين الفارق بيننا وبين المرتبة الاولى يكون سبع نقاط، ثمان نقاط، وين تكون ماشي سهله، ماشي سهلة باش نعاودوا نولوا ضد فرق يعني اللي في المستوى. يعني دوك تشوف l'USMA والارماده تاع les joueurs، ما نقدرش نعدهم لك دوكا تقول لي. يعني des joueurs كاع كانوا في l'équipe nationale. تروح CRB كيف كيف، هذاك الفريق تاع ال CRB باش تروح يعني ولا ما الفرق كلها كانوا عندهم des joueurs في المستوى و des joueurs كاع في الفريق الوطني. يعني كانت صعيبه. صعيبه. البطولة حتى presque حتى 2004 باش حصلنا البطولة الاولى. صح، في 2001 تزامنت النهائي تاع كاس الكاف مع فيضانات باب الواد في هذيك الفترة اللي كانت ازمة vraiment كبيره. هذه الحادثة est-ce que شجعتكم انتوما باش تقدموا كاع واش كاين باش تجيبوا هذاك اللقب وتهدوه؟ bien sûr، bien sûr، هي c'est sûr، هي تقريبا كل كاس افريقيا اللي ديناها مربوطة بحاجه. الكاس الاولى مربوطة بحسين قاسمي، لانه بدا معنا ال premier tour، ربحنا مع مازامبي وتاهلنا للدور الثاني. العام اللي موراه باش دينا la finale وحبس معنا في نصف الطريق. تسمى تقريبا لعبناها له ليه هو، وكان معنا dirigeant اللي مسيو بوحه ثاني، راح معنا ل Côte d'Ivoire. كي عندنا جايين حكموا ال paludisme، توفى ثاني من هذاك ال déplacement. تسمى تقريبا الانظار والهضره والكلام كان كاع موجه لحسين قاسمي وبوحه، اللي كنا شغل les joueurs كنا نهضروا بيناتنا مع même الفريق، المسؤولين، même les supporters في les pancartes، في التشجيعات تاعهم كاع كما يقولوا حابين ندو هذه الكاس لحسين قاسمي وبوحه باش كما يقولوا à leur mémoire. والثانيه؟ والثانيه كانت عندها يعني حاجة اخرى، وين فيضانات تاع باب الواد، وين صارت هذيك الكارثه، وين احنا ما كناش في الجزائر، احنا كنا نلعبوا الماتش تاع l'aller في تونس تاع النهائي. احنا presque le jour du match صراو الفيضانات هذيك. احنا كنا في l'hôtel قاعدين نستناو préparer في الماتش، حتى شوفوا في les informations باب الواد les intempéries، فيضانات كبيرة وين في باب الواد triolet كاين كارثة وفيها موتى وفيها خسائر بشرية وماديه. على الاقل احنا قلنا بالك خسائر عادي، فيضانات دات السيارات، دات الديور. من بعد بدينا نسمعوا بلي كاين موتى، كاين ناس ماتوا، واحد، زوج، ثلاثة، وال bilan بدا يطلع حتى وصل 900، 950. تقلقنا، تعرف الناس ما كاش اللي ما عندوش عائلة. المهم بلادنا وحنا خارج الوطن وتصرى كارثة كيما هذه، تاثرنا بها. لعبنا كاس اللقاء الاول. شغل لعبناه، المهم لعبنا الماتش، خسرنا 2-1، وكنا كما يقولوا مزروبين باش نعاودوا ندخلوا نشوفوا الاوضاع في الجزائر كيفاش راها، الاوضاع الكارثيه. كي عاودنا دخلنا الجزائر شفنا الاوضاع، اللي راح شاف شاف، واللي شاف وصلتنا اخبار وسمى من العائلة تاعنا، من الصحف، وجا شفنا الكارثه، حجم الكارثة كان كبير، والناس اللي ماتوا يعني 950، عدد كبير، ولا 1000 واحد اللي ربي يرحمهم. من هذا المنبر اليوم في شهر رمضان نترحموا عليهم، ان شاء الله ربي يجعلهم من اهل الجنة ويجعلهم شهداء ان شاء الله. كارثة كبيره، وين سما الهضرة غير على الكارثه، على الكارثه. الشعب راه en deuil، الشبيبة عندها لقاء، ولازم نعطوا شوية فرحه ونمسوا شوية شوية الا القليل الناس هذه في الصدمة هذه، في الكارثه. وين حنايا كنا رحنا يعني شافي كنا في l'hôtel المرسى في سيدي فرج و Village Africain، جابوا les sinistrés كانوا مبيتينهم ثم، وحنا بحكم انه في رمضان نونطرينيو الصباح، des fois نروحوا للغابه، والعشيه لازم نروحوا لل stade 5 juillet. كنا نجوزوا لل Village Africain، جزنا عندهم ثم رحنا شفنا الناس هذوك، تفقدناهم. قال لك يا ودي حنايا احنا اللي راح له دار، اللي راح له طوموبيل، اللي راح له دراهمو، اللي راح له un être plus cher عليه. قال لك المهم حنا دوكا رانا في le deuil، ماذا بينا نخرجوا من هذا le deuil، ماذا بينا تفرحونا. وسما حنا on était motivés وكنا مصدومين، كنا حابين يعني نفرحوا الناس هذو ونلعبوا لهم ونلعبوا ال drapeau algérien باش نخرجوا البلاد من هذيك الوضعية تاع الحزن الى وضعية فرحه وبهجه، وين الشعب تكون هذيك التعاون والمحبه. وين كانت مور الماتش، يعني وين كانوا و même temps قبل الماتش ثاني كانت la solidarité هذيك، والناس تعاونوا باش عاونوا les sinistrés هذو. يعني وين كانت امانه لازم نقوموا بها وكما يقولوا نفرحوا الشعب هذايا. En plus كانوا احداث، يعني منها انه le jour du match، باش تشوف l'importance تاع الماتش، يجيك الطاقم الحكومي، على راسهم رئيس الدوله بوتفليقه الله يرحمه، جا وتنقل للفندق، ويعني وفطر معانا وجبت الفطور تاع رمضان، وتكلم قال هذاك le discours تاعو: لازم يعني اليوم رانا شعبين، الشعب التونسي والشعب الجزائري، ورانا في رمضان، وحنا رانا نمروا بازمه، لازم تفرحوا لنا الشعب هذا في اطار رياضي، ولازم تقوموا بالواجب تاعكم، لازم تقوموا بالواجب تاعكم. وحنايا كما يقول لك les joueurs ils étaient conscients بالمهمه هذه، وكما يقولوا قمنا بالدور وادينا مباراة كبيره، والحمد لله قدرنا ربي، يعني بالارادة تاع ربي سبحانه كان عون كبير باش فرحنا هذاك الشعب. الحمد لله. كاين واحد الحاجة ايضا خاصه، كاين بزاف يقولوا باللي نور الدين دريوش عنده فضل كبير في التتويج هذاك، خصوصا الصراع اللي كان بينك وبين عبد القادر كايتا في النهائي. احكي لنا على هذاك الصراع، واش صرا باش ناضت هذيك الشرارة بيناتكم انت؟ والله العظيم يعني هي كما يقولوا هي جات هكذا، جات في الماتش. هو الماتش هذاك هو كاع حادثه، الماتش هو كاع حادثه، وحنا les joueurs on était tous concentrés، tous motivés، tous préparés على جال هذاك الشعب، على جال هذاك الشعب اللي جا. En plus هذاك الشعب جا باش يشجع الفريق، باش يفرح هذوك الناس تاع باب الواد اللي راحوا في ماتوا في الكارثه. وحنا on était concentrés، ماهوش لاتين ب l'adversaire، حتى صرا un cas، حادثه داخل ال terrain، وين un corner، انا بالطبع مدافع لازم نحكم المهاجم، ما نخليش، هذه هي، لازم نديرو marquage strict. وهو comme il était مانيش عارف motivé و il était، ما فهمتش واش صرا، واش كان به. هو il voulait se défendre، il m'a frappé avec un coude لهنا الوجه. Déjà مازال لي دوكا من الحادثة هذيك، راه مازال لي دوكا هنايا j'ai fracture هنايا. في في وجهي هنايا. المهم صرات هذيك منها هذيك la première الشراره الاولى اللي صرات وقيلا في الدقيقه 20 ولا 25. ومن بعد موراها j'étais كما يقولوا داووني دخلوا les soigneurs. ومن بعد زاد صرا un autre incident واحده اخرى. ومن بعد صرا هذاك بيناتنا الشحنه تاع الماتش وزيد الشحنه معاه. En plus هو mais n'était pas facile, il fallait كيما يقول لك لازم نشدو وهو il était très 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 fort. من بعد هو مانيش عارف انا ما il était enragé ماشي غير معايا. من بعد انايا صح بيني وبينه انا ماشي ربني صح وقعد mais entre-temps انا تا لازم défendre لازم نبين له باللي انا راني هنا كي ما تكونش الكاميرا كي ما يكونش le jeu انا تا نضرب في les tacles نطلع معاه لازم نحط رجلي. هو ثاني يبدا يتقلق. ومن بعد في d'autres actions مع بن حملات مع بالقايد شغل il était enragé زاد مع قواوي خرج لنا قواوي شو il fallait كيما يقولوا même حنا les consignes كان راني شافي حكيم مدان كان في البون ما كانش معنا هذاك العام يلعب. شغل les consignes لازم هذا نخرجوه ما كاش هذا تخليه يا يماركي لنا يا يخرج فينا واحد بالروج. والحمد لله واحد يعني قلت لك بحكم هذاك المباراة واش كان داير بها ربي طانا قدره ماشي غير انايا même صح les joueurs كاع ils étaient très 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 concentrés ما قدرناش نخرجوا من المباراه. Sinon كنت نضربوا خلاص نخرج بالروج وحد ما قال لحد ومن بعد يربحونا ولا نعشوا خاسرين. حنا on était très concentrés باش لازم نشدوا الكاس هذيك نفرحوا بها الناس تاع باب الواد ونفرحوا الجمهور هذاك اللي جا. حتى جات l'incident هذيك وين في اليوتيوب هاي باينه وين انا ثاني شديت le ballon هو جا مورايا حب ينحيها لي ضربته. حنا les joueurs هكذا لازم ال contact. ومن بعد هو comme il était enragé كي ضربته هكذاك تشحن حب يزيد يضربني. انا دخلت لل terrain ما شفتوش جا مورايا. L'arbitre, il était en face 3 متر هو ما شافوش وربي سبحانه يعني كي حب هكذاك باش يخرج و les 5 minutes الاخرى كان قادر الناس تموت الناس اللي قلوبها كانت راح تحبس من الماتش هذاك. كان زاد شويه كان يماركينا il était très fort. اما جا l'arbitre شافو ضربني خرج direct قسمه ضربني دار قال l'arbitre جبدها له rouge. C'était un soulagement لا لل public لا les joueurs لا le staff لا راك شفت حافظ دراجي. دار حاله. دار حاله. ومن بعد كي خرج خلاص soulagement باللي c'est bon دينا la coupe. وكان قاعد هو كنا ما ندوهاش حتى يصفر l'arbitre. كاش ما هو كاش ما قال لك pendant الماتش كاش ما هضر ما هضر. ولا juste هذاك واش صرا بيناتكم برك؟ واش صرا غير ملي بدا الماتش وحنايا هو يضرب وانا نضرب. لا شافت الكاميرا حكمتنا ولا ما حكمتناش رانا. كاين هذاك التتويجات على كل حال يعود فيها طبعا الفضل بنسبه كبيره طبعا للاعبين ولكن في نفس الوقت الرئيس الراحل محمد شريف حناشي. واش تقولنا على هذا الراجل اللي تعاملت معاه انت كثير؟ بطبيعه الحال احنا كما يقولوا لاعبين احنا مهمتنا كانت داخل الملعب ولكن كانت اعمال كبيره تندار وين احنا ما على بالناش. احنا نجو نروحوا l'hôtel ناكلوا نلقاو الماكله نلقاو l'hôtel شباب transport كما يقولوا les primes تاوعنا ما يخصنا والو. الحمد لله ما كان يخصنا والو كلش organisé. هذه الامور كان موراها ناس على راسهم الرئيس président مع شريف حناشي والمسؤولين اللي كانوا معاه اللي دايرين بالشبيبه اللي كانوا واقفين كما يقولوا على قدم وساق. احنا نروحوا نرقدوا ما يبقاو واقفين هما يقعدوا في la réception يروحوا من قبل يشوفوا les terrains يوجدوا لنا les hôtels. كانوا يخدموا عمل كبير وهذا ماشي جاي par hasard. هذا c'est un vécu هذا من التاريخ الشبيبه و les traditions تاع الشبيبه والتاريخ اللي عندها في افريقيا وفي البطولات وفي الكؤوس اللي داتها على مر السنين. يعني موح شريف حناشي الله يرحمه كان له فضل كبير في التتويجات هذو وفي يعني même في التصريحات تاعو وين كانوا شويه مشاكل في la région وين دائما هو يكون عنده كلمه ويكون عنده. الرجل كما يقولوا الرزين وين يحبس المشاكل هذوك، وكان عنده كما يقولوا بصمه ولمسه في التتويجات هذو. انت يا وشنو الحاجه اللي بالك كي تتذكر شريف حناشي الله يرحمه تتذكره مباشره بهذيك الحادثه، حاجه اللي تفكرك toujours بموح شريف حناشي؟ والله غير كاين بزاف امور موح شريف حناشي. حنا شوف، حنا كنا les joueurs كاع اللي هذاك la période تاع من 98 حتى ل 2000، انا اللي عشت معاهم حتى 2003 2004، كاين ثقه كبيره. موح شريف كان دايرينو شغل الاب تاعنا. انا الحادثه يعني كاين بزاف امور، ولكن شوف، انا العام اللي جيت النهار الاول كنا نباتو في l'hôtel عمراوه. النهارات الاولين موح شريف في ال début تاع ال préparation باش تشوف يدخل ال groupe ولا les joueurs كيفاش، دائما مور العشاء يجي l'hôtel، يجي يعيط les joueurs quelques-uns وحنا اللي رانا بايتين في l'hôtel، ويجي يقعدوا نقصروا في l'hôtel، نشربوا اتايات، نقعدوا après l'entraînement يعيط المواسه مع les dirigeants، نقعدوا في l'hôtel نقصروا باش كيما يقولوا حنا ندخلوا في ال groupe les surtout les nouveaux، باش تحس يعني هذيك الجو العائلي اللي كاين بين المسؤولين تاع الشبيبه واللاعبين والمدربين. يعني كانت اخوه كبيره. ولا ثاني يعني في des périodes وين نكونوا نمروا في des périodes difficiles، وين يجي هو ويطمنا. ويعني شبيبه مرت في des périodes très très difficiles من ال côté financier. حنا نحكي لك انا trois coupes d'Afrique ديناهم مع موح شريف، الاموال ما يكونوش حتى presque ال janvier وين les sponsors يبداو يمدوا. نبداو من début saison ندو كاس افريقيا الا ب les primes وبلا paye، ولا واحد ينوض ويقول له موح شريف، هو يقول لنا اللي صرا له un cas انا ندبر راسي نجيب له، خاصو دراهم، ولكن دراهمكم مضمونين، نلعبوا وما كاش اللي يحوس على الدراهم، وحتى نديو الكاس افريقيا ونكملوا، ومن بعد يدخلوا les sponsors يجيب لنا دراهم، نديو la première tranche. واحد ما يهضر، واحد ما يقول راح ياكل يسرقني ولا ياكلني ولا. يعني الحمد لله من هذا الباب موح شريف كان يعني il était très correct. ولا وين تشوفوا موح شريف وين نخرجوا نلعبوا يعني في الخارج، toujours يهضر malgré الشبيبه اللي راح تلعب، ولكن يتكلم toujours على الجزائر، باللي احنا رانا نمثلوا الجزائر، نمثلوا بلادنا، لازم نديروها هي في la première loge، هي في الامام، علم الجزائر هو في الامام، ومن بعد تجي الشبيبه اللي بها نفرحوا الشعب الجزائري هذا كله. كاين تحدثت انت في البدايه على حسين قاسمي الله يرحمه تانيك، انت كنت معاه على كل حال في هذيك في الحادثه اللي تعرض لها واللي تسببت في الوفاه تاعو امام اتحاد عنابه، كيفاش تبعت هذيك الحادثه؟ والله نقول لك هذيك جات يعني مور اللقاء تاع تي بي مازامبي وين حسين برز ودار. وكان حسين يعني هذاك العام راح ايت طاهر، راح لنا غازي، ما عندناش en attaque، ما عندناش. جانا منير دوب، منير دوب كان يلعب je pense، منير دوب وقيلا جا هذاك العام ولا العام اللي موراه، العام اللي موراه جا منير، كان في باتنا je pense. المهم ما عندناش avant-centre، موح شريف جاب حسين قاسمي. حسين قاسمي جاي un jeune هكذا، كان في مولوديه من قبل، كان في مشريه، كان في الحراش، ومن بعد راح كيما انايا تغرب، دار على les petits clubs، وعاود كون روحه وعاود ولا جا المولوديه، دار une bonne saison في العام هذاك تاع ال championnat. بعد موح شريف demanda joueur طاهلو، ما عندناش. حسين كيما يقولوا خلى البصمه تاعو، un avant-centre de charme، un avant-centre vrai avant-centre اللي un pivot تك عليه، دير les centres تصيبو يماركي لك بالراس بالرجل، يعني عوض هذاك ال vide اللي كان عندنا في الجانب الهجومي. صراحه قلت لك دار مقابله كبيره مع تي بي مازامبيم هو وفوزي موسوني، سجل هدفين je pense. موراه برمجوا، كان normalement 15 jours ونروحوا للكونغو المازامبي، برمجوا البوطو la fédération برمجوا ماتش تاع اتحاد عنابه ونلعبوهم، بعد موراه نروحوا. المهم جا هذاك المباراة اللي شافي كنا خاسرين وقيلا je pense 1-0. انا parce que ما لعبتش هذاك الماتش، كنت suspendu. كنت انايا ونازيف وقيلا وسلمون، كنا في tribune، كنا نشوفوا الماتش في tribune حتى جات l'action centre، حسين طلع ضربها قسمه دار هكذا، تلاقى مراد سلاطني، مراد سلاطني راح يخرج la balle وهو ضرب la balle، دخل فيه برا سما هنا قاسو le choc هذاك مع زاد طاح. كان معنا بابات بوبريط الله يذكره بخير، طبيب حبط. احنا عندنا هو اللي كان في ال tribune، حبط راح يجري، شاف منا جا داوه évacué l'hôpital. كي عاود ولا سقسينا قالنا non ça va، هو ما يقلقناش، قال لك لاباس منا معليش. راني شافي كملنا الماتش، سقسينا قال لك ça va منا هاو في l'hôpital، داروا له عمليه. قعدنا احنا شويه طولنا، راني شافي مع سفيان سلمون كنت انايا، حبطنا ل Alger، رحنا للدار 10 تاع الليل 11 حتى يعيط لي سفيان سلمون، قال لي يا ودي حسين ماهوش مليح و il a rejeté، داروا له عمليه ما نجحتش. عاودنا عيط له، هبطت ليه، طلعنا جينا لتيزي وزو، رحنا ليه l'hôpital، قال لك لازم نيفاكيويه، هبطوه لعيسى تيدير. هبطنا الصباح 6 du matin، هبطنا معاهم، جاو les joueurs اللي كنا بايتين في l'hôtel مع quelques joueurs، هبطنا معاه، هبطنا لعيسى تيدير، كان البروفيسور ايوالالين. ومن بعد هو hésitait normalement، هو كي شافو ايوالالين على جال الشعب وعلى جال، قال لك لازم نيفاكيوه ندوه لفرنسا. هو تما خلاص ما في عيسى تيدير c'est bon. ومن بعد داوه راح لفرنسا، توفى الله يرحمه. بعد عاودنا جابوه، هاك شت الجنازه هذيك، الله يرحمه مسكين ما كتبلوش المكتوب باش يروح معنا الكونغو، كان حايب هذاك الوقت يروح، جات هذيك. قدر الله. قدر الله ما شاء فعل. وشنو بالك اخر كلمات تبادلتها مع المرحوم؟ والله وش نقول لك، والله ماني شافي. كنا حسين كان قاعد معنا يسمى، كنا هو كان يبات مع بوغرارة، انا كنت نبات مع كريم حاشي، كان معنا كريم ثاني كان صحيبو يقصر معاه بزاف، نتلاقاو toujours نحبطو تسمى في l'hôtel، نحبطو نفطرو ثما في la piscine، نطلعو toujours كيف كيف l'entraînement. ولا كاش anecdote هكذا تشفى لها؟ حسين قصايري مسكين، يحب يقصر دائما شغل mouvementé يا ودي. كان معنا ثاني واحد joueur جبناه من امريكا، عادل راح لي اسمه، جا معاه même temps في هذاك la période. كان يعني كانت mouvement، كانت شويه الحلاوه. الله غالب ما كتبلوش المكتوب باش يكمل معنا، ربي يرحمه ان شاء الله. ربي يرحمه ان شاء الله. كاين بعد ما غادرت من شبيبه القبائل رحت لمولودية سعيده، ما تشوفش باللي بالك خطأت الاختيار كي غادرت الشبيبه ورحت لمولودية سعيده؟ والله ماشي انا ما حبيت نغادر، ماشي انا بكل. باش نقول لك la période دوك الله غالب، هذه هي les clubs دوك مع la fin. دوك انا j'ai pris l'âge و j'ai blessure هنايا، presque عام ما لعبتش. بعد حسيت باللي قالوها لي indirectement، حبوا يديروا لي jubilé، c'est bon. كان عزيز بن حملات manager. من بعد موح شريف قال جا حكمني عزيز، قال لي نديروا لك هكذا dernier match hommage. قلت له يا خويا انا مازال ما ديسيديتش نحبس، خلاص خلاص خلاص، فت روحي و c'est bon c'est bon خلاص. ما j'ai pas eu زعما المسؤولين ما شدونيش، قالوا لي تريح معانا تخدم معانا كذا كذا، ما شدونيش وليت رحت c'est bon. في بالي باللي خلاص c'est bon بدات نحبس. جاني هاد l'offre من سعيده، عيطوا لي les dirigeants تاع سعيده. كان joueur مايشي كان اللي كان في CRB مفتاح، هو اللي عيط لي. حبوا سعيده، حبوا طلعوا la première division، ils veulent se maintenir، حبوا يجيبوا des joueurs d'expérience. انا بروبوزاو عليا، عجبتني الفكره، حبيت، قلت بالك نزيد عام ولا عامين، ولا كنت قادر نزيد، شفت روحي باللي كنت قادر نزيد. هيا ما عليناش، رحت هضرت معاهم، نيغوسينا منا. ومن بعد في ال début جابوا l'entraîneur سعيد حموش. سعيد حموش جا, on a fait très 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 belle saison. En plus زادو جابوا quelques joueurs اللي des joueurs d'expérience على غرار بسباس تاع عنابه، مهدي بن عبد القادر ال gardien، سيد احمد مرسال تاع l'USMA، تاع الحراش l'USMA. On a formé un petit groupe. En plus مع les joueurs اللي كانوا ثما حنا on est venu quelques joueurs d'expérience وهما كانوا كاين des jeunes joueurs على غرار حميدي وسوقار وشكون ثاني والدرار، كانوا les anciens، حمدون، كانوا quelques joueurs تاع سعيده وزدنا جينا حنايا ومايشي. En plus زدنا جبنا هذاك الموريتانيا والتيكيدي. On a formé un groupe اللي درنا به une grande saison, كلاسينا quatrième. Normalement كنا نروحوا نلعبوا une coupe arabe. En plus مع la stabilité اللي كانت في سعيده، مع les moyens, les infrastructures اللي كاين، le calme اللي لقيناه مع on a formé un très bon groupe مع l'entraîneur حموش. الحمد لله مشات و premier match لعبنا مع CRB، درنا match nul. 15 jours de préparation، درنا match nul في 20 اوت. ومن بعد بدات les matchs يجو les équipes، درنا des grands matchs، لعبنا مع JSK un grand match، مع ال CRB، مع سطيف. C'était très très belle saison، كيما يقولوا saison اللي ما ننساهاش في سعيده. والحمد لله جاز passage تاعي une autre expérience، الحمد لله. C'est كيما يقولوا في la carrière تاعي c'était une bonne expérience. كي كنت في شبيبه كانت كاينه واحد المباراه امام اتحاد العاصمه كانت فيها une tension بزاف، لعبتوها في بولوغين وصرات وين حتى غلقوا لكم الباب بالطوموبيلات، البوس ما قدرش يدخل. من بعدك انت تبليسيت في هذاك الماتش، التدخل تاع حدو مولاي. ماشي حدو مولاي، انيرام. انيرام. اذا هذيك هي الحادثه اللي صرات لكم. واش صرا في هذاك الماتش exactement؟ كان الماتش فيه بزاف. كانت شوف، كانت une grande tension بين الشبيبه في الاول، يعني في 2099 كانت علاقات جد رائعه بين الشبيبه واتحاد العاصمه. ومن بعد par rapport la rivalité بين الفريقين في l'USMA JSK، راك تعرف la rivalité على ال titre، على شكون اللي يكون leader في ال championnat، صراو شويه مشاكل بين و même temps عليق منا عليق ال président تاع l'USMA يحب تكون عنده كلمته في البطوله، محشريف منا la rivalité بداو شويه مشاكل. هيا بداو المشاكل، كي بداو المشاكل ولات بيننا وبين احنا، الحمد لله بين les joueurs ما كان حتى مشكل، les joueurs كاع bien تعرفوا بيناتنا، تلاقاو في l'équipe nationale، تلاقاو برا، نتلاقاو في les salons، نقصروا، نشرو، نريحوا. Mais هذيك la rivalité هي اللي اثرت وين ولات tension بين الشبيبه وهذيك صرات في 2004 je pense، 2004. الماتش هذاك le fameux match وين هما كانوا حبوا يدوا titre وحنا ثاني كنا نلعبوا على ال titre. هذاك العام je pense دينا حنايا، كان معنا جودي. وين صرات كان معنا اي جودي، وين صرات هذاك le petit incident في ال vestiaire في الدخله. Malheureusement هادو هما، هذه هي فريق l'USMA كانوا حابين يربحوا، ils ont mis la tension باش ياثروا علينا شويه خسرنا je pense واقيلا 2 1 0 ولا 2 1. انا صرات لي كان un coup franc وين un tacle، وين كنت انا رايح خارج ب la balle، ضربني un tacle انيرامو، un vrai tacle la cheville، une blessure immédiate، خرجت تما ما قدرتش نكمل. كان بنوزه ما aucune faute، ما signala والو وهي c'était une faute. هذه هي، خرجت انايا. C'est le football. خسرنا 2-1 je pense, mais في la fin حنا دينا ال championnat وتوجنا هذاك في 2004، توجنا 2004 و 2006. كاين تانيك المنتخب الوطني، malgré que كنت في القمه تاع العطاء تاعك، mais في المنتخب الوطني بزاف يقولوا بلي ما خديتش حقك كيما لازم، ما طولتش بزاف مع المنتخب ما شوف، كان الفريق الوطني هذيك la période كان في طور التكوين. والبطوله تاعنا كان مستوى لا باس به، وكان تغيير كثير في المدربين، ما كانش stabilité، ولكن يعني la période اللي لعبتها، لعبت انا عندي 13 sélections في l'équipe nationale. Chaque fois يجي période نكونوا في الفريق الوطني، من بعد تصرا blessure، تحبس، ما يعيطولكش l'équipe nationale. كاين les joueurs واجدين من l'USMA يعيطوا، من CRB يعيطوا، شغل كان الله يبارك، كان les joueurs شغل ما تقدرش انت يستغناو، ما قدرش ما يستغناوش عليك. تبليسيت، روح تريح، يجيبوا un joueur prêt واجد من l'USMA ولا كان بونقجه، كان ديس، كان عريبي، كان بوعصيده، كان منير زغدود، كانوا les joueurs، كان زافور، كانوا les joueurs. كان في la défense كان رابح دغماني، كانوا les joueurs. يعني chaque fois يجيبوا un duo تاع l'axe، يجيبوا راه من ال CRB، من l'USMA، جيبوا يلعبوا به، وحنا كنا نجو نروحوا des périodes. على هذيك اللي ما بناش كنا شاركت في les éliminatoires تاع Coupe du monde، Coupe d'Afrique، اهلنا الفريق نهائيات كاس افريقيا، بصح ما رحتش. La période هذيك نكون blessé، ما نروحش لل tournoi finale، ما رحتش. راني شافي ما رحتش المالي، ما رحتش لبوركينا فاسو، les deux تاع 2004 كنت فيها، تاهلنا مع ناميبيا. ومن بعد في la période وين شارف وسعدان حكموا l'équipe، راحوا لعبوا في تونس تاع 2004، انا رحت professionnel، رحت النادي العربي في قطر، ما عيطوليش، ما رحتش. C'est des périodes، هذه هي. Mais الحمد لله، واحد يفتخر بال passage تاعو اللي جاز به في الفريق الوطني، وين كان international، وين مد على ولو القليل مديت للفريق الوطني malgré que c'était une petite période. في المباراة الشهيرة امام مصر في القاهره، انت كنت متواجد. متواجد. الخسارة هذيك، كاين يقولوا بلي حبوا يمسحوا فيك الموس، بلي انت من بين الاسباب تاع الهزيمة الى جانب بوغراره. الناس تقول، ولكن احنا كما يقول المباراة هذيك كان عندها une pression، une grande pression، malgré que ثم وين بدات يتكون الفريق الوطني. نتفاهموا، la venue تاع بن عربيه، بن عربية هو اللي دار من الناس اللي داروا الفريق الوطني sur les rails، عطالها le statut تاعها، جاب لنا بزاف عفايس. و même temps كانوا les joueurs، جاب الماضي هذاك la période ثاني، جاب الماضي، كان حرشاش، كان من ماموني، من نيري. الماتش هذاك كانوا deux périodes، la première mi-temps، la deuxième mi-temps. كان زيري، كان تصفاوت، كان مصابيح، مغارية، بوغرارة، مينيري، راحوا حدو. كانت deux périodes وين الفريق ال première mi-temps كنا درنا لقاء لاباس به، يعني كنا في المستوى، كنا خاسرين، égalisينا، كنا 2-1. Deuxième mi-temps هبط ال niveau تاعنا، وين تقريبا حتى الدقيقة بقات 15 دقيقة ولا 20 دقيقه، واللاعبين تقلقوا تاعنا، حبينا نégalisيو، وين المدافعين مينيري على غرار مينيري ولا ماموني، هما عندهم هذاك le caractère، شغل يحبوا تقلقوا، حبوا نروحوا نégalisيو، ولا هو chaque fois الفريق المصري قاعد لنا، قاعد يستنى فينا، وحنا حبينا نعدلوا النتيجه، عندنا نطلعوا نخلوا اللور. قعدت انا وحدي اللور تقريبا، انايا وشكون اللي كان معايا، كان راحوا à droite. من تجي occasion هما نضيعوها، يروحوا لنا par contre، ماركاو لنا deux buts، trois، deux buts، trois buts، ماركاو لنا par contre خمسه، خسرنا 5-2، 5-2. عدلنا، من بعد ماركاو لنا 3-2، ومن بعد ماركاو لنا les deux buts هذوك. حبينا احنا tellement on voulait كيما يقولوا égaliser، on a tout donné، نروحوا وخلوا اللور، وراحوا طلعوا les défenseurs، طلعوا يعاونوا باش ils ont donné le tout pour le tout et هما ils ont su profiter، لعبوا لنا في les contres، ماركاو لنا les deux buts هذوك. كاين ثانيك un match exceptionnel شوية contre la Belgique، ال match amical هذاك في وقت رابح ماجر، المرحلة اللي شد فيها رابح ماجر المنتخب الوطني. في هذيك المباراة كاين بزاف اللي قالوا بلي خلاص المنتخب بدا يشد روحه، بالك يعاود يولي، ولكن رغم ذلك موراها عقبتها فترة تذبذب يعني malgré tout. ايه، قلت المباراة لك. هذيك واش non. تحكي لنا هذيك عليها؟ la période كاع يسمى هذيك la période وين كانت تتكون الفريق الوطني حتى ل 2004، وين زاد الدعم des joueurs، ومن ثم بدات. ما يخفالكش باللي الجزائر خرجت من فترة صعيبه، فترة التسعينات، وين ما كاش كاع les moyens، ما كاش stabilité. c'est pas facile باش نكونوا في la période هاي 2001 2002 باش يكون عندنا فريق كبير، وكان لازم الوقت، وخضات الوقت وين الحمد لله في 2004، 2000، 2006، 2010، ورحنا لك 2014. هذه هي كرة القدم. باش نولوا ماتش تاع بلجيك. الماتش تاع la Belgique ثم أعتقد وين عاود درون ولا ماتش وين هذاك عاود الماتش. ولا وين عاود درون. ولا ماجر، وين عاود ولا وكون فريق. انا كنت في الفريق الوطني. بعد كي جا ماجر on a été écartés، ما رحناش، ومن بعد لعبنا les Coupes d'Afrique. هذيك ماجر حب يعاود يشوفنا، قالوا له الناس بلي راهم des joueurs كذا كذا، quelques-uns. هاني كنت انايا، العريبي، بالقايد، اشيو، سالمي، عبدوني، شكون ثاني، غازي كريم. كان un tournoi تاع Alger في المغرب. عيطوا لنا حنا لايمونه، ماجر حب يعاود يشوفنا. رحنا لايمونه، des joueurs هذو اللي كنا في l'équipe nationale و même temps كنا في الفرق تاعنا، كنا نقدموا مستوى لا باس به. حب يعاود يشوفنا. رحنا مع مهداوي وسرباح الله يرحمهم، وكان معنا افتيسان، le trio هذو. رحنا معاهم، درنا هذا ال tournoi، قدمنا tournoi ما شاء الله في المستوى. كان معنا عمار عمار je pense. درنا bon tournoi، لعبنا ضد المغرب ربحناهم les penaltys، زدنا لعبنا ضد ايران خسرنا النهائي. c'était tournoi de quatre. درنا tournoi لاباس بها. كي عاود جينا عيط لنا من شافي انا، العريبي، دهام، اشو je pense، غازي، quelques-uns ثاني نسيت شكون الجماعه. المهم عاودنا on a intégré l'équipe nationale اللي راحت لعبت le match amical مع le fameux match amical contre l'équipe de France. كي دخلوا دخلنا معاهم مع ماجر. ماجر جاب une méthode هكذايا، نتلاقاو chaque début de mois، نتلاقاو 3 jours، نجو من les clubs تاعنا، je pense وقيلا samedi، dimanche، lundi طلقنا، لا mardi matin طلقنا. وصرا un petit conflit بين les présidents، كيفاش تجي تدينا les joueurs وحنايا تدينا les joueurs préparation وحنا نلعبوا la Coupe d'Afrique، نلعبوا championnat. ما شوية كان conflit بين محشريف وماجر. راني شافي رحنا نلعبوا le match هذاك، le fameux match في la Belgique، وكان عنده ماجر كان عنده تصور، كان حاب يكون une équipe من les joueurs هذو تاع ال championnat و quelques joueurs تاع اللي راهم يلعبوا في l'étranger، و même temps هاد les joueurs تاع ال championnat يصيب لهم مع les managers تاع l'équipe nationale des contacts في l'étranger باش يروحوا يلعبوا في des championnats européens، باش يطلع ال niveau تاعهم. كي يطلع ال niveau يطلع معاهم ال niveau تاع l'équipe nationale، même les jeunes joueurs هادو. المهم رحنا نلعبوا الماتش هذاك contre la Belgique. ني شافي في l'hôtel كنا انا وقواوي وزافور. كي صرا le conflit هذاك بين المحشريف الله يرحمه، عيط لنا قال لنا يا ودي، ماجير خاف الى ال conflit تاعو مع حناشي نتاثروا به حنايا. قالنا حنا on va jouer match، c'est l'Algérie qui va jouer، وعلى بالكم ومنا. هو خاف ونرفدوا رجلينا. قلنا له non، قلنا له coach، قلنا له حنايا اليوم رانا on représente l'Algérie، رانا شبيبة القبائل راهي في الجزائر، اليوم رانا نمثلوا الجزائر. حنا قلنا له on va tout donner. محشريف jamais خمم باش يقول لنا رفدوا رجليكم ولا باش نصابوطيو l'équipe nationale ولا. قلت له حنايا on est venu، on joue pour l'Algérie jusqu'à la dernière minute. la preuve que في الماتش زافور تبليساني شاف une action مع ويلموت، انا طلعت معاه قصتو ضربته بالدماغ. قص la balle وزدت قصتو، فتح راسو هنايا، كي دار كي طاح غير ناض هذا ويلموت، خزر شاف زافور قدامه، عم بالو هو اللي ضربو. غير بدينا نلعبو، جات une action وطلع مع زافور ويعطيه coude، فتح له هذه، وحنا on était انايا كنا نلعبو à trois derrière زافور العريبي وانايا، وراحوا وحدو. Passage نسلموا عليهم كاع اللي نذكروا، ان شاء الله يكونوا بخير. On était solide مع ال milieu terrain. L'essentiel هذاك الماتش كنا on était bien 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 structurés, bien en place، كنا قدمنا مباراة لاباس بها. وخايف ماجر وكان يخرج واحد ولا هذيك la stabilité تروح. دخلنا ال vestiaire، زافور مبليسي هنا، l'arcade مفتوحه، جا ليها الطبيب، قال له وقيلا ما ماجر il était خرج من جلدو، ما تقوليش دبر راسك كيفاش يخرج منا. قالوا زافور خيطوه، دار trois points suture، دار لها الاخر ودخل عاود كمل الماتش jusqu'à la dernière minute، باش تشوف يعني les joueurs كيفاش comment ils se donnaient pour l'équipe nationale. Même les autres joueurs كاع كان معنا، même كان كراوش، كان بالماضي je pense هذاك الماتش، صيفي كان on a donné منصوري un très bon match. حنا on croyait باللي الانطلاقة راح تكون من ثم. Malheureusement صرا هذاك le conflit مع روراوا مور الماتش هذاك، صرا هذاك الطلاق بين ماجر و la fédération. كاين ثانيك جمال بالماضي، انت لعبت معاه في مرحله، كيفاش كان كلاعب في هذاك الوقت معاكم انتم؟ Est-ce que كان يقصر بزاف ولا كان جاب روحه شوية ولا؟ Non، انا ما بالماضي جيت قبلو ب un match l'équipe nationale. بعد جا هو لعبنا الماتش تاع match je pense تاع ناميبيا، بوروندي، لعبناه في الجزائر وين ماركا في ال coup franc هذيك، ربحنا 1-0, fameuse coup franc. Il était un peu réservé شوية في ال début, mais من بعد ولا normal مع ال groupe. ومن بعد هو راح une période وعاود ولا مور الماتش تاع مصر، في هذاك الماتش وين صرا، من بعد عاود ولا. من بعد راحوا لي ال groupe الاول تاع تشيكو تزيري، عاود جا groupe des jeunes، دخلنا حنايا، كنا حنايا les presque les anciens. من بعد انا هو قواوي، زافور، حدو، رحو، كانوا هادو هما مع منصوري، مع سمحنا لي كنا نمثلوا les anciens. كنا نقصروا، كنا bien، كان نحكوا surtout على l'évolution تاع l'équipe nationale، على كي نروحوا نلعبوا ديما في les matchs، نديروا les réunions، نهضروا عادي. ومن بعد زدت انايا يسمى زدنا انا وياه، زدنا من بعد هذيك la période هذيك تاع 2000, fin 2003، لعبنا le dernier match contre ناميبيا، لعبنا في عندنا في بليده. بعد موراه كان ماتش تاع تشاد هو. من بعد رحت انايا، انا رحت من JSK رحت لقطر، وهو راح جا ثاني حتى تلاقينا في قطر. كان يلعب في ال club تاع je pense اتحاد، je pense الاتحاد. وما تلاقينا، كنا نتلاقاو تما في قطر. في قطر، وكان علي بن عربية ثاني، كنا نتلاقاو. تلاقاو تماك خارج؟ خارج برا كنا نتلاقاو. Normal، كان كاين كان contact، كان من نتلاقاو. علي كان كاين، رحت ليه خطره لدارو واستقبلني وكسرنا. هو كان علي في نادي قطر je pense ولا في الرايان. كانت هذاك الوقت ارماده من لاعبين قطر، داروا un projet وجابوا des stars تاع ال football mondial، جابوهم باش بداو le projet تاعهم اللي كملوا فيه في 2022 هذه coupe du monde. نعاودوا نولوا للشبيبه، ولكن الشبيبة الحاليه، فريق شبيبة القبائل الان راهو يعيش في وضعية صعبه، راهو يصارع من اجل البقاء في الرابطة المحترفه الاولى. كيف راك تشوف الوضعية تاع الشبيبة في الوقت الحالي؟ والله العظيم غير شيء مؤسف، يعني شبيبة القبائل فريق كبير، فريق عريق، شبيبة الالقاب، يعني توصل للوضعيه اللي راهي فيها. والله غير شيء مؤسف ومحزن. كما يقول لك c'est décevant واش الامور يعني كيف تسارعت وين وصلت الشبيبه الوضعيه هذه. C'est malheureux. ان شاء الله احنا نتمناو كما يقولوا تخرج سالمه غانمه ان شاء الله. ان شاء الله. احنا ما نهضروش على الطيحه ولا malgré c'est un fait, mais عيب نهضروا على شبيبه القبائل نقولوا الطيح لانه من غير المعقول, c'est pas logique. ما تقول لي صح تقول لي نتايا les équipes كاع يطيحوا كاع صح كاع يطيحوا ولكن الشبيبه خلينا من التاريخ. الشبيبه عندها statut. الشبيبه مدت الكره الجزائريه وتقدر تمد للكره الجزائريه اللي نستحقوها ونستفادوا منها. من غير المنطقي باش الشبيبه تطيح الدرجه الثانيه. احنا هذا كما يقولوا احنا ماش نقولوا باللي لازم ونحطوا الماس في الرقبه. لا لا ان شاء الله احنا نتمناو الفريق يعاود يرفد معنوياته اللاعبين يرفدوا معنوياتهم ونعاودوا نشوفوهم بهذيك l'état d'esprit اللي شفناهم بها في كاس افريقيا اللقاءات تاع كاس افريقيا اللي فاتوا هذه الايام القليله الماضيه وين شفنا فريق بروح فريق عنده روح فريق عنده همه عنده حاب كما يقولوا يدير نتيجه حاب يربح مباراه حاب يبين الشخصيه تاعو حاب يبينوا اللاعبين حبوا يبينوا باللي هما قادرين كما يقولوا يخلوا البصمه تاعهم. ان شاء الله كما يقولوا ان شاء الله شده وتزول وان شاء الله نشوفوا الشبيبه تعاود تولي السابق عهدها وعهد الانتصارات وعهد الافراح ان شاء الله. امر صعب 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 كثير لانه لاعبين جلهم شباب جلهم ما مروش بفترات صعبه كما هذه. انا نحكي لك على الجيل تاعي. انا كي جيت للشبيبه لقيت مراد رحموني لقيت العز بن حملات لقيت حكيم مدان لقيت سلمون ناس اللي جازوا على des périodes كيما هذو très difficiles يعطوك الخبره يعطوك القوه يعطولك كيف مين تستمد القوه تاعك. هادو الشباب لازم لهم ناس دايرين بهم. ما كاش ناس. راني نشوف فاروق وحده واش يقدر يدير. فاروق بالقايد عنده تاريخ كبير. فاروق بالقايد عنده خبره عنده mais وحده ما يقدرش. لازم ناس لازم des psychologues لازم ناس عندهم تاريخ جازوا ب des périodes هذو كيما هذو وين ينجموا يعاونوا الشباب هذو ينجموا يمدوا لهم des consignes في الفترات هذو. تلعب على البطوله اللي ما راكش فيها مرتاح اللي راك في ال doute اللي راك تلعب difficilement و la plupart du temps راك تلعب كما يقولوا ناقص des joueurs راك تلعب بنقايص ما راكش tout le temps زعما ال groupe كله واجد كله حاضر وين تنجم تقدم المباريات كاع كيف كيف. انا نشوفوا تذبذب بين اللقاءات تاع كاس افريقيا واللقاءات تاع البطوله كاينين différence. تشوف الحراره هذيك وتشوف القوه وهذيك الاراده اللي عند اللاعبين ما كاشها في البطوله. تشوف في البطوله les joueurs شغل خايفين داخلين ب le doute. C'est pas facile هذيك الخوف تاع انك ما تريسيش الماتش ما تربحش الماتش وانت راك في la dernière place. تشوف الطيحه تشوف المسؤوليه تاع هذا الفريق كما يقولوا هذا المسؤوليه والكيان تاع الفريق هذا كبير فوق ظهر اللاعبين. ان شاء الله كما يقولوا نتمناو احنا من هذا المنبر احنا ندعموهم رانا معاهم. ما عندناش كيفاش ما كاش كيفاش. انا واش نقول لك انا ماذا بيا نعطيهم القدره تاعي والخبره تاعي والقوه تاعي اللي كانت عندي نمدها لهم يستمدوها منا ومن les anciens تاعنا اللي كانوا في ال terrain بهذيك الشجاعه وهذيك القوه. ان شاء الله ربي يقدرهم ويكونوا يعني لازم يكونوا واعيين ويكونوا عارفين باللي كل الجمهور وكل les anciens joueurs ولا كل les anciens الناس كاع راهي معاهم وراهي على بالهم باللي الوضعيه صعبه وكما يقولوا ما راحش نلوموهم، الله غالب، هذه ما همش هما اللي داروها بيديهم les joueurs هذو، ماشي هما اللي كونوا رواحهم. الله غالب، الله غالب، الوقت اللي رانا فيه نشوفوا البطوله تاعنا المستوى هبط، المستوى تاع اللاعبين نزل، راهم هذا هو المستوى، ماشي هما اللي راحوا كونوا رواحهم ولا ماشي هما اللي ماشي بيدهم. نتمناو لهم النجاح، ان شاء الله نتمناو لهم كما يقولوا التوفيق والقدره، وان شاء الله ربي يجيب الخير للشبيبه ان شاء الله. ان شاء الله. في الاخير اسئله خفيفه هكذا، وشنو المباراه، اقوى مباراه لعبتها في المسيره تاعك؟ المباراه اللي تقعد تشفى لها دائما. والله غير هما يعني كاين مباريات كثار، يعني منها النهائيه تاع كاس افريقيا ولا النهائيه تاع كاس الجزائر اللي ما هضرناش عليها، خسرنا deux finales contre l'USMA، le grand l'USMA. Malheureusement كنت حاب نديهم كاس واحده، الله غالب ديت بطولتين، ثلاث كؤوس افريقيا، ونهائيا خسرتهم ضد فريق كبير واللي هو اتحاد العاصمه. قعدت لك؟ Malheureusement, bien sûr تقعد لك، n'importe quel joueur يحب يدي كاس الجزائر اللي هي كما يقولوا تقعد في التاريخ، malheureusement. ولكن لعبنا نهائيين كبار ضد لاعبين كبار اللي كانوا في هذاك الوقت، وكما يقولوا كاين لقاءات ثاني، لقاء l'Étoile تاع الساحل في تونس، لقاء الوداد كازابلانكا في تونس، في المغرب، وين فزنا 2-0 في كازابلانكا، وين يعني كنا في اعلى مستويات، اللاعبين كانوا في المستوى. اقوى مهاجم واجهته سواء محليا ولا دوليا، قاريا يعني؟ محليا كاين اللي تاوعنا علي موسى، حاج عدلان، فلاحي ولا اسمه تاعنا تاع سطيف تاع الياسما، بورحلي، بورحلي يسعد. تسمى كاين des joueurs، سمير عليش، ولا افريقيا كاين كايتا. كايتا، وكاين لاعب تاع اسماعيلي النيجيري، يعني اسمه كان يلعب في الفريق الوطني النيجيري، كان لعب ضدنا النهائي ضد الاسماعيلي المصري في النهائي، كان لاعب يعني عنده مستوى لا باس به، وين كانت لنا صعوبه كبيره ضده مع الدفاع تاعنا انا وابراهيم زافور. افضل مسير تعاملت معه؟ المسيرين تاع شبيبه القبائل، يعني محسن فحناشي. افضل جمهور في الجزائر؟ جمهور الشبيبه. افضل لاعب في تاريخ الكره المحليه؟ الاخضر بلومي. افضل لاعب في الكره الدوليه في العالم؟ زين الدين زيدان. زيدان ما واجهتوش انت؟ ما واجهتوش مره. ما كنتش في هذيك المباراه التاريخيه. و نقدروا نشوفوك بالك في التسيير ولا في التدريب ولا ما عندكش رغبه في هذا؟ لا، راني في التدريب انايا. حاليا؟ حاليا رانا في التدريب، انا نخدموا من ذاك مع des clubs division inférieure شويه، انا نخدموا malheureusement، malgré que المهمه ماهيش سهله، وين l'entourage ماهوش سوا سوا، يعني راهو شويه متعفن، وين vraiment وصلنا للحضيض، وين الناس اللي راهي تجي لكرة القدم خاطيها كاع ال domaine وما تقدرش تخدم معاها، ما تقدرش تتعامل معاها. C'est pour ça اللي رانا نشوفوا presque les anciens كاع راهم جابدين، كاع راهم ما تقدرش تخدم، ما تقدرش، c'est très difficile. واعرة الوضعية السفلى، même في البطولة، même ما نشوفوا les anciens تاعنا كاع عندهم امكانيات، كاع عندهم شهادات، ولكن ما يخدموش. مسيرين ما تقدرش دير معاهم projet، ما تقدرش تخدم. À long terme محال مدرب ينجم يحكم فريق ويكون فريق في شهرين ولا ثلاثه. محال انك تخدم مع ناس ما يعملوش على un projet، ما يعملوش على عام ولا عامين، ما يعملوش على التكوين. محال راح تنجح، محال راح تتطور، محال راح نروحوا نوصلوا للقمه. كاين واحد الحادثة صارت هذه الايام في فرنسا، هي قضية صيام اللاعبين. منعوا اللاعب حجام، لاعب المنتخب الوطني الجديد هذاك، من اللعب مع ناديه نونت، وما سمحوش للاعبين باش يديروا هذيك la pause تاع الافطار. انت كيفاش تشوف هذه الحادثة هذه، وانت لعبت كثير في رمضان يعني؟ والله العظيم غير شيء مؤسف. يعني تشوف، انا je pense باللي فرنسا ماهيش كيما البطوله الفرنسيه، ماهيش كيما البطولة الانجليزيه. احسن بطوله دوكا في العالم هي البطولة الانجليزيه. الناس تقدر اللاعبين وتعطيهم une minute de pause باش وتخلي تعطي الحرية للاعب باش يصوم. كان قادر يقول له الفريق ولا يقول له انا يا خويا ما تصومليش. اعطاهم la liberté، تقدر انا نعطيك مهمه، لعبك خويا، ما قدرتش، ال rendement تاعك ما كانش في المستوى، ما زيدش نلعبك. ولكن هما عطاوهم le choix وخلوهم يصوموا وزادوا كرموهم وزادوا خلوهم عطاو لهم une minute de pause ويقدروهم ويقيموهم. وتشوف هذاك يعني الناس قاعد تتكلم ما شاء الله. ولا البطولة الفرنسيه، تحس باللي كاين بطوله فرنسية كاين ال racisme ممنهج، لانه ماشي هذه هي الخطرة الاولى. شوفوا اللاعب الجزائري هذا حجام اللي صرات له مع المدرب تاعو. انا نقول لك كان les cas صراو في 2000، في 99، كي راح رفيق صيفي وفريد غازي راحوا لتروا، المدرب تاعهم ما كانش يخليهم يصوموا، كان يخلي رفيق وكان فريد قال لهم ما نلعبكمش. قالوا له احنا نصوموا، ما تلعبناش. كان صاروا صار مع الان بيران، كان صاري له معاهم صار مشكل كبير. على هذيك ما طولوش. فريد غازي ما طولش، لعب عامين ثلاثة في تروا وما زادش. رفيق كان صاري له معاه، malgré كانت عنده امكانيات كبيره، رفيق ما قدرش يوصل للمستوى الكبير اللي لازم يوصلوا في تروا من الان بيران، على جال الصيام وعلى جال بزاف امور. C'est pas normal. تشوف في اسبانيا، المانيا، يقدروا المسلمين ويقدروا اللاعبين تاعهم ويعطوا لهم une minute de pause باش يفطروا ويكسروا الصيام تاعهم. هذا الصيام هذا c'est حاجه noble تا باش واحد يصوم 14 ساعة ولا 16 ساعة ومن بعد ما تخليهش يكسر الصيام تاعو، ما راكش تمد قيمة للاديان نتاعو. ثم لعبتوا على كل حال في افريقيا، لعبتوا في عديد المناسبات في رمضان لعبنا في البطولة الجزائريه، وكنا نلعبوا في البطولة الجزائرية في النهار وصايمين ونلعبوا. راني شافي واحد الماتش لعبنا مع تلمسان، ما تلمسان ما عندهمش ال vol باش العشية باش يلحقوا يروحوا لتلمسان، وقيل عندهم ال vol على 4، لعبنا على 12. 12 تاع على 12 تاع النهار لعبنا، كملنا على 2 وقيلا باش قلعوا راحوا حكموا ال vol على 4 باش يلحقوا يفطروا. كان الفطور على 6 وقيلا ولا 6:30، باش تشوف يعني كيفاش. وكنا نلعبوا في des périodes سخانه يا ودي. انا لحقت لعبت في سعيده، لعبنا ضد الشلف في سعيدة على 4، الماتش سخانه 35 درجه، والله ما تقدر تتحرك. وكانت la période presque ال premier match تاع ال championnat جانا، وهذاك الوقت ما كنا بدينا، كنا نبداو ال championnat في سبتمبر، سخانه 35 degrés في سعيده، راني نقول لك. Donc الله غالب. هذه هي. نختموا بالمنتخب الوطني الحالي. كيفاش راك تشوف المنتخب الوطني مع التغييرات هذه اللي دارها بالماضي في التشكيلة الوطنيه؟ جاب des joueurs جداد، هادو حجام، هذا ابو عناني، هذا شيبي. كيفاش تشوف المنتخب مع هاد les jeunes في كاس افريقيا اللي راهي هدف الان بالنسبة للناخب الوطني؟ C'est sûr. الفريق الوطني راه بعد الصيام هذا اللي صامو، رانا نشوفوا الفريق شويه عاود il a régressé par rapport la Coupe d'Afrique اللي ديناها، المستوى تاعو نزل. نشوفوا باللي même طريقه اللعب تاعنا elle a stagné، ما كاش une créativité جديده، ما شفناش باللي كاين حوايج جدد par rapport واش كنا نقدموا في الماضي، واش قدمنا في كاس افريقيا اللي فاتت. انا نظن باللي peut-être مع la venue تاع les jeunes جدد، هذا le nouveau sang، يكون حاجه جديده، يكون تغييرات. تغييرات في اللعب، لمسه تكون. انا نظن باللي لازم même للناخب الوطني لازم يصيب حلول جديده، وين رانا شفنا في les derniers matchs وين لعبنا ضد فرق، الناس كاع قرات لنا اللعب تاعنا، لان اللعب تاعنا راه على المكشوف وعلى المفتوح، ورانا نشوفوا بلي الكره العالميه راهي تغيرت، راهي تتطور. ما بقاش اللعب هذاك كلاسيك ونلعبوا مهاجمين و milieu ordinaire و l'animation راهي تبدل، وين الناس راهي تكري des plans de jeu جدد، des systèmes جدد، وين يدخلوا حوايج جدد اللي بيهم يغلطوا l'adversaire. لازم نكريو ان شاء الله. احنا دوكا الناخب الوطني اللي نشوفوا فيه بلي راه يجيب des nouveaux joueurs، كل joueur عنده اللمسه تاعو. باللمسه هذيك quelques joueurs راح يتغير شويه في l'animation، راح يكون ان شاء الله un nouveau souffle، peut-être للمستقبل راح يكون احسن ان شاء الله. ان شاء الله. كلمه اخيره تختم بها الحوار؟ انا واش نقول لك، انا نشكركم يعني على هذا المقابله. نتمناو ثاني الكره الجزائريه تعاود تطلع شويه في المستوى، يعني الاعوام الاخرى هذه رانا نشوفوا المستوى شويه هبط، شويه stagna. ان شاء الله نشوفوا ناس تخدم، نشوفوا كما يقولوا انا شفنا او جا وزير شباب ورياضه، وزير جديد، وزير رياضي. الحمد لله كانت لي الشرف اني dernièrement تلاقيت به، وين درنا بطوله مصغره اولمبيه في ادرار، وين تلاقينا به وقصرنا، وجاو des olympiens، وين على غرار برباري، على غرار علالو، على غرار تاع 3000 متر قرني جابر سياف جا ثاني. راني شفت باللي عنده طموح، يحب، عنده في اللجنه الاولمبيه راهو مداير به غير الا الرياضيين. ان شاء الله نتمنى كما يقولوا في الوزاره يجيب ليها رياضيين وين يعاونوه باش نعاودوا ننهضوا بالرياضه، اللي رانا نشوفوا باللي الرياضه في الجزائر راهي في الحضيض، يعني تراجعت كثيرا. لم يشوفوا لا كرة القدم، لا كرة اليد، كرة السلة، ال boxe، ألعاب القوة. يعني أنا رانا في تأخر، في تراجع كبير. إن شاء الله نتمنى يدير المستحيل باش يعاود إن شاء الله ويستشير الرياضيين، هو رياضي، وإن شاء الله يكون حاجة مليحة في المستقبل. وثاني نتمناو شبيبة القبائل تخرج من هذه الأزمة، وإن شاء الله تولي ويفرح الجمهور تاعها. على بالي باللي فريق شبيبة القبائل فريق جمهور ذواق، وعلى بالي باللي راه يعاني في la période هذه، ما راهوش راضي بهذه الوضعيه اللي راه فيها الفريق. وان شاء الله نتمناو فريق الشبيبه يخرج من هذه الازمه ويتماتنا في البطوله الدرجه الاولى ان شاء الله. ان شاء الله. ونتمناو الخير للبلاد هذه.